السلام اخوان، مرحبا بكم في القناة ديالكم هاوي طيور الزينة. اخوان كن partager معكم الطيور ديالي وكندير حتى الصيد بالقصبه اخوان، حتى هما كن partager هم معكم اخوان. بالنسبة اخوان ما شاء الله العش الثالث ديال الطيور الروز عندي في المحميه الصغيرة المتواضعة. مرحبا بكم في القناة، ما تنساوش تفعلوا الجرس ليوصلكم اي جديد. partager معكم اخوان هاد الوليدات ديال الطيور الروس ما شاء الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. اللي شاف شي حاجة اخوان يقول اللهم بارك وزيد في ذلك. طيور الروز ما شاء الله. هذا هو العش الاخراني يا اخوان. عطاتني ثلاثة تلوينات، عطاتني جوج في الخضر واحد في الزريرق. والمفاجاه هو اخوان هذا اخوان عين حمراء ما شاء الله، اللهم بارك. صفر عين حمراء ما شاء الله، اللهم بارك. الحموريه في القزيزيبه وفي الرأس وفي التحنايه يا اخوان، في التحنايه يا اخوان. هاهي كما كتشوفوا، هاهي يا اخوان. ما شاء الله، اللهم بارك. ما تنساوش يا اخوان تفاعلوا، دخلوا القناة، مرحبا بكم.